C'était ما كانش سهل الماتش الصراحه. مرة مرة كتبغي تقلق، بالحق في الاخر ملي كتكون في le banc تشوف كيفاش عرقان. غنقولوا لهم برافو، عرفوا يجيبوا هاد النقطة هذه اللي مهمه. بحال اللي قلت، حنا اللي كيهمنا هي ندوزو. Bon، كنا باغيين نربحوا، بدينا مزيان الماتش، عندنا الفرص باش نقتلوا الماتش، ما ماركيناهمش. ومن بعد رجعنا في ديك deuxième mi-temps، شوية un peu de fatigue، شوية dilettante. هادو اللي دخلوا كانوا يقدروا يديروا كثار، un peu de manque de concentration. في الاخر التعادل logique بين les occasions اللي عندنا حنا في première وما في deuxième. كانوا يقدروا يقتلونا في الاخر، حتى حنا عندنا des situations. لا l'efficacité علاش en première mi-temps ملي عندك هاد les situations؟ Mais c'est comme ça، il faut accepter. مرة مرة كتجيك une occasion، مرة مرة عندك بزاف. عارفين شنو باغيين، خصنا نخرجوا من هاد la poule. من بعد غنتكونسونطراو في الماتش الثالث باش ندوزو ان شاء الله. هادشي اللي كيهمني، ومن بعد غنشوفوا اش غيطرا. بالحق match après match. Aujourd'hui هاد الماتش سالا، ما خسرناش، كنا نقدروا نربحوا، كنا نقدروا نخسروا. غنتعلموا منه مع الرطوبه، مع la chaleur، الماتش ديال الجوج.